رسميا المنتخب المغربي غادي يواجه المنتخب الاسباني، واخيرا عرفنا مع من غادي نلعبوا في ربع النهاية. المنتخب ديال اسبانيا كيفوز على المنتخب ديال اليابان، وبالتالي دابا جوج ديال الفرق اللي دازوا. المنتخب المغربي هو اول واحد داز لربع النهاية، تابعوا دابا اسبانيا اللي غادي يلعبوا معاها، وموراها كاين المباراة ديال مصر والاوروغواي، وكنتمناو حظ موفق للمنتخب المصري، وماتش صعيب اللي غادي يكون ما بين الارجنتين وفرنسا. انا كنظن بان فرنسا غادي تدوز. كنت درت لكم واحد التوقعات وقلت لكم بان المغرب غادي يلعب مع اسبانيا، في الجهة الاخرى فرنسا ومصر اللي غادي تدوز، وفي الاخر كنتمناو مصر تدوز ويكون نهائي عربي 100%، ولكن الاحتمالات كتقول بان فرنسا اللي غتدوز، البلد المنظم. مازال ما عرفناش، كره ما فيهاش.